تعالوا نتعرف على صور أحفاد نجوم الزمن الجميل، بعضهم ممثلين ولا يعرف الجمهور صلة القرابة بينهم. قبل ما نبدأ الفيديو، لو أول مرة على القناة اعملوا اشتراك اللي بالأحمر تحت الفيديو وفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم كل جديد. الفنان طارق الإبياري، حفيد السيناريست الكبير أبو السعود الإبياري، حسين أيمن ابن الفنانة هالة فاخر وحفيد الفنان فاخر فاخر، ياسمين عمرو الليسي حفيدة الإعلامي والسيناريست ممدوح الليسي، سهير حبيب حفيدة الفنانة سهير البابلي، الفنانة ناهد السباعي حفيدة الفنانة هدى سلطان، أحمد عبد القدوس حفيد الروائي إحسان عبد القدوس، سارة صبري حفيدة الفنان عبد الرحمن أبو زهرة، أحمد جمال سعيد حفيد الفنان فريد شوقي، عمر المهندس حفيد الأستاذ فؤاد المهندس، عمر الشناوي حفيد الفنان كمال الشناوي، الفنان أمير كرارة حفيد الفنان محمود شكوكو، الفنان شريف رمزي حفيد الفنان صلاح ذو الفقار، عمر الشريف جونيور حفيد الفنان عمر الشريف، سارة ياسين حفيدة الفنان إسماعيل ياسين، نور أشرف مصلحي حفيدة الفنانة زهرة العلا، الفنان محمد التاجي حفيد الفنان عبد الوارث عصر، أدهم دياب حفيد الفنان رشدي أباظة، الفنانة الشابة جميلة عوض حفيدة الفنان محمد عوض، أحمد حفيد الفنان الراحل عبد المنعم إبراهيم، الفنانة الشابة زويا مجدي الأصبجي حفيدة الفنان رياض الأصبجي، ابن طارق عمر الشريف وحفيد الفنان عمر الشريف، الفنان حسام داغر حفيد الفنانة نعيمة وصفي، مريم عامر منيب حفيدة الفنانة ماري منيب، أحمد عبد القدوس حفيد الفنانة زبيدة ثروت، يوسف حسين الإمام حفيد المخرج الكبير حسن الإمام، عمر خليل حفيد الموسيقار محمد عبد الوهاب، دلال حفيدة الفنانة وردة الجزائرية، ابن طارق عمر الشريف وحفيد الفنانة فاتن حمامة. نشكركم على حسن المتابعة، استنوني في فيديو جديد على قناتي، ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك واشتراك للقناة وتفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.